الخيار المغاربي ما كسروش الملك، ما كسرتوش المملكة المغربية، كسروه اللي يلعبوا بالنار. شكون؟ شكون شهر الحرب على المغرب؟ مع الجزائر. يعني النظام العسكري الجزائري. شكون منع الجزائر وحط لها ثقة في الركاب واستعادت السيادة متاعها؟ جيرانها المغرب وتونس. فهمت؟ لكن الانقلاب متاع الجزائر على تونس وعلى المغرب اللي احنا افتكوا منا مئات الكيلومترات من الصحراء، فهمت، اللي رضخلها حبيب بورقيبة، الحسن الثاني ما رضخش، وحقه انه ما يرضخش، شهروا عليه الحرب، واللي اليوم الحرب قايمة، والحرب ماهوش هو وحده معناها شادت فيها، احنا تونس كذلك ضحينا بالصحراء، والهجوم الوحيد اللي نزل علينا بعد الاستعمار هو العدوان على قفصة. يعني حرب ضد تونس وحرب ضد المغرب، معنى من طرف أنه النظام الجزائري معناها يتخذ القرار الديمقراطي الصحيح ففتح المسار في بناء المغرب الكبير يتأكد، وإذاك الجزائر تربح، لكن المغرب وتونس يربحوا أكثر، لأننا نخرج من منطق الحرب ومنطق تحقيق الخريطة الاستعمارية في الدول المستقلة. نحن تونس ما نمنش معنا بالخريطة الاستعمارية، المملكة المغربية ما تمنش بالخريطة الاستعمارية، الجزائر تولات وأنها تأكد وترسخ الخريطة السياسية الاستعمارية في المنطقة. هذا سيد أحمد، هذه قراءة معقولة جدا ومحترمة.